والقماطه كاين في تيك توك. شكون قال لي طالع مع سام؟ ملي طلعت عند واحد النهار طلعني بالغلط، ما خليت ليه شويه الهبط. شحال هادي ولا عادي؟ كيسب لي با تاع القمر، كيسب لي با وحط صوت الكناس با، هو زعما تيبكي على با تيجي كيستعب تعويضات بيهم. اش كان سير كيستعب. حالته هي حالته ابو شخص باقا كيصعب بواه، كيصعب بواه. وقالوا لي ولات حسنه البراد هي الراعي الرسمي ديالو. دابا كمل المو ولا بواه ميت تيسعى بيه. كيصعب هو راه كان هو داك هي حالته السعايه هذيك هي ال version الصنداله، ال version مخدم. علاش يخدم؟ علاش يخدم وعنده الهاربات كيصرفوا عليه؟ عنده الهاربات كيصرفوا عليه، علاش يخدم؟ بعد احمد احمد نبيع عليه دمي حق منه. يا ويلي على ضري. كنت كلشي على العوينات. ويلي على الحمام. والله يا شهوتي في قلبي ناكل الحمام مع بالرز. انا شهوتي احمد الزين ولا طاي طولة تبارك الله، مع متر و85 ولا متر و90 بوكس احمد. دابا راه قالوا لي زاد بوكس، زرع الشعر. سير صيفطت لي ديك واحد الفيديو خريت بالضحك، زارع الشعر. ايوا بصحتك. المهم دابا انت تولي ضري بصحتك. تهلا ليا في احمد، عزيز عليك والله، حتى عزيز عليك اقسم بالله. شوف والله حتى كنهضر معاكم بالفغي قسما بالله العظيم، لان الصراحة والله الا غنهضر على احمد زعما في الفترة اللي كنت انا وياه ما شفت منه حتى شي حاجة العيب، ما نكذبش على ربي. دوزنا الحب والغرام، ملي دخلوا ولاد الشيخات ودخلوا الشياطين راه تشامينا انا وياه، يا تشامينا. انا ام ادم صاحبتي ماشي ولا ممثل تبوكس راه تهلات فيه هذيك صاحبتي اللي ما ولدتهاش ليا امي. اجي واش كنتي كتصرفي عليها؟ علاش اختي اعابر غنصرف عليها؟ مالي شيط عليا راسي بحالك، سمحي لي مع كامل احتراماتي. كنصرفش انا على الرجال، مازال ما توحمتش عليه مولي غنصرف عليه. اختي تبوكس لا تبوكس، شوفي نقول علينا واجي علينا، هو كان بوكس ها هو زاد تقاد حيت الاخرى صرفات عليه بزاف، فهمت؟ الملايين صرفات عليه بزاف الملايين ديال الهبال. شحال نتوما مزوجين؟ اختي غتردينا انت العصر الحجري داكشي، داك الموضوع ماشي انا لست في صدد نعاود عاوتاني من الاول اوبلا ثاني. باقي خدامه الحمد لله. ويلي المهم انا اللي نوصيك تهلا ليا في احمد، عزيز عليا الله يعمرها. والله الا غادي على وديتو، وكنت غادي نمشي لشرم الشيخ، قلت القاهرة. شوفوا الحب اش كيدير، غادي على وديتو. هاي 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 يا حبيب قلبي. الله يحفظك اختي. غادي على وديتو face à face، لقيت طيارة رخيصة 340 الاورو من طاليان، من ايطاليا للقاهره directamente. انت في طاليان دابا؟ غنمشي لطاليان نقسم يومين عند واحد l'ami ديالي وغنركبو من تما، نمشي انا واحد الدري معايا غنركبو من تما. مشيت لصاحبك مزيان قال لك، ولكن بان في سوق خاوي شفت واحد الفيديو كيقول دي تصدمت لما شافت اندرويد من HM. شنو من HM؟ لي انا تصدمت، تهضر من نيتك. شوفي داكشي اللي كان كيتقال وكيقولوا داكشي، يقول لي بغا يقول عادي جدا، عادي. واحد كيشوف مستقبله ضايع راه غيقول انا ونكون مستقبله ضايع غادي يقول لي انا حيدت لي الكسوة البيضاء اللي كان تيلبس. والله الا دابا انا بغيت نقول لك واحد الحاجة. دابا انت غتمشي حتى صاحبك، صاحبي لوبيا حتى هو بحالي بحالو يتبرع احمد ولد الكلبة. وداك صاحبي لوبيا ويلي ويلي اش منك يا غوتشي، واش منك يا لوي فيتون، اش منك داكشي classe وموديلو، تيخدم موديلو الحوايج. وكي غدير مع هذا ضرك، وقيلا عرفتو هاد صاحبك اللوبيا ضرك. دابا هذا داي معاك صاحبي ضرك كدير ليه؟ لا ولي الضرك ولي صاحبي خليه في اوطيل ولا نمشي شقه مفروشه. قالت لي اسمع، قالت لي عبير صيفط لك فيديو ديال نور ما خلا فيك غير ما نسى في اليوتيوب. هذا عابر الشقفه، عابر الشقفه اختي، وخليه يقول فيا ما يخلي فيا، وانت مالك يا اختي؟ دابا تعامل الشقفه هذه تقضى عليها السبسي ومشات تدخل ماشي بالعرس. مالك يا اختي عابر، وخليه يقول فيا ما بغيت، انا بغيته ما يخلي فيا غير الانسان. انت مالكي ويلي، نتوما مالكم طايبين؟ انا مسامحاه وبغيتو يقول فيا اللي انا دابا انت الفيديو اللي كون بغيت نسمعو انا غنتسناك انت تتصيفطيه ليا. ناري على مرض، الله يستر. ونرجعوا لموضوعنا. ناري على مرض تما تبقاي. دابا نرجعوا لموضوعنا، دابا كيفاش تدير؟ لقيت شقه مفروشه، لقيتها في Booking، واحد l'application عندي. فين بلاصة؟ لقيتها تقريبا في القاهره، في الوسط. فين في القاهرة؟ قريبه لشارع الهرم. شارع الهرم في الاهرام. لقيتها تمايا ب 50 اورو الليله، ولكن الشقة. لا ولكن بلاتي، انا فهمني كيفاش انت دابا غادي وداي معاك ضرك، انت دابا ضري وداي معاك ضرك، كي غدير ليها؟ انا نقول لك حاجه، هذاك ضري déjà عنده يتلاقى مع واحد السيد سعودي جاي من السعودي ديالو، تلاقاو تمايا، وهذاك السيد هو اللي مخلص ليا كلشي voyage كامل من A à Z. انا غادي نجي في السيارة منها فابور نتلاقى مع احمد. ايوا يا اختي هو ما يشاور، هو ما يشاور. ما جاك على احمد، ما فهمتش. ما عاود. مؤخرا. ما عاود ترشقات لك عليه. ولا انا نسيتو باش ترشق لي عليه. انت على نور، هذا الحب عندك مشرشب، هذا الحب صقع. والله. ولا اش نقول لك، ولا قال لك ولا قال لك ولا ما بغاش، كي دير ليه ولا ما بغاش؟ ويلي عطا الله، ويلي حفظت الله من دوز ليه، غنمشي انا وحجاباتي هناك الله. حجاباتي، وليتي كدير كارطه. ايوا تخدم ليا مسكينه مولات الكارطه ديال كندا، normalement هي خدامه ليا تشعل لي الشمع. تخدم على الروح، سير تكمش، تهضر من نيتك، باش تخدم راسها كان الخوخ يداوي يكون دابا راسو. سير تقاعد. لا ما تخافيش، عندي جوادي. ايوا الا عندك جوادك الله يسخر. اختي نديري واقف اسبانيا في يدي جوج حوايج، يا معايا واسبانيا، يا ماشي معايا وما تشوف اسبانيا. وما عمرك حتى حقق لي، شوف حقق لي مسكين الحلم، راه كان باغي يمشي قلباتو قلت الحرام البيكير، دارت لي ناري حلمات. اقسم بالله حتى نجيبو. الصقعه حلماتو بزاف عندك هي وديك خيتي اللي كانت في ميريكان، عقلتي عليها كتقولي غنجيبك تخدم في اليو. دري على احمد شحال نيه، كنت عيط ليا مسكين تيقول لي بصي يا بشرى، بس انت كنتي ما تقوليش حاجه، انا من هنا شهرين هكلمك من اليو من فين ديك البلاصة فين كانت في ميريكان، وخلاص انا هشتغل في ال UN. تنقول لها ويلي انا هتشتغل في ال UN؟ تيقول لي لا هي في واحدة اختي زي اختي وحروح عندها وقالت لي حتقعد عندها في البيت هي وجوزها. ويلي على هي وجوزها؟ قلت لي تتيق بحال هادشي احمد؟ قال لي اه والله اختي صيفطوا لي بنات الحرام، ما عرفت كيتيدوا ديك التخرميز كيبقاو يصيفطوا لي شي اوراق. كان تيطلع تيقول لك انا هعمل لك live من la tour Eiffel، استني. مسكين كان مصدوم. والله لا اعمل لك live. كان تيحلم باوروبا. ودي راه كانت كاتبه صاحبي، راه كانت البيكير كتدخل كتمشي للسفاره بنت الحرام، قالت لي كنت كنمشي للسفاره كنخلي حدا الباب، تنقول لها ما يمكنش تدخل، كتدخل معاها الاوراق، كتدخل الاوراق ال dossier على قدو، كتدخلو كتلوحو في الطواليت وكتدخل للطواليت وكترجع كتقول لي صافي دفعت لك، راه قالوا لي ما انا قلت لها عمري صحبت لي كنت مجوجه كامبو كامبو. هو اصلا كان عندنا يعني مسطرة تكون معقده، فهمتي؟ وياه كتقول لي لا ديك الساعات صافي، ديك الساعات لا وهي راه جاريين عليها كان كيطلع يمثل عليكم. ايوا كنقول ليه ناري احمد واش كتيق بهذا الشيء؟ قلت لي شوف انا حاجة وحده اللي نقول لك، الا لقيتي باقي ما تدي منها الفلوس غير دي شحال ما قدرتي، الصحة والراحة. ولكن برا تيقول لي لا لا خلاص خلاص هو الورق جاهز، بس كده على شهرين هعمل لك live من la tour Eiffel. ولا Tour Eiffel تبع القاهره، تبع هروح الأهرام. وبعدها هروح اشتغل في ال UN، عشان انا خلاص اتقبلت في ال UN، في هذاك الامم المتحده. Donc سافر النوايا. القبعات الزرق، القبعات الزرق، دوروا يا اختي، القبعات الزرق غادي يمشي قال لك يخدم في ال UN، United Nations. ساعة مسكين لقى راسو باقي كيدور في مدينة نصر ولا سميتها مدينة مصر. قال لي نسالي القاهره، القاهرة حلوة كثير وكلشي. قلت له صافي، قال راح تستناك في المطار، c'est vrai. وكان الكاتكات اللي شرت ليه البيكير ولا بدلها؟ والله ما عرفت، ما سولتوش. لا، دابا راه مصر ديما كنقول غادي نمشي la Tour Eiffel، والناس في ال live كيقولوا لي جي عندنا، وكيقول لهم ملي نجي ندوزو شهر العسل. حرام، ناري حشومه عليهم. شوف الصراحه، الله والله تبقى فيا حشومه عليهم داكشي اللي داروا لي، داكشي اللي درت لي انا كوم واللي داروا ليه هما كوم ثاني. ناري. صح، ان كيكون لا عاطي. ناري، المغاربة خطيرين والله. علاش مسكين كيكذبوا عليه؟ والله ما فينا نطلعوا في شوف تيفي، بعيد فاطمة الزهراء اختي نطلعوا معايا في شوف تيفي. بصيفتو شنو طلعوا معاك في شوف تيفي؟ العلاقات الوطيده ما بين مصر والمغرب. ياك اخويا. نوطدوا العلاقات. ياك اخويا. لا نعلم امك، الناس دايرين dodo نزل. العلاقات الوطيده بين مصر والمغرب، واخا ان شاء الله. حتى كان متيق راسو، وراه كان متيق ام ادم bien sûr. والله حتى زعما انا كنفاجئني بداك الغباء ديالو، وحق الله العظيم. المهم شوف، انا علاش الا مشيتي تهلا ليا فيه، والله صوب لي الوريقات. انا نبغي احمد يصوب وريقات مسكين والله واخا هكا. لا والله غير نجيبو، زعما تقاد، اقسم بالله نجيبو. وكي غدير مع رانيا؟ بلاتي، وكي غدير مع رانيا؟ والله رانيا نشوفو لها شي خليجي، جواز عرفي. ياك. ولا عقد عمل في الامارات. علاش الامارات؟ السيدة راه هي ولادك غدير لها متعوده. ايوا، ولكن هي عادي مولفه، عادي مصلحتها تمشي تصيفط الراجل. وعلاش ملي كان متزوج بيك ما كانش معايا؟ مع نهى. دابا غيطلع، كان كيطلع لايفات واثق من نفسه، دابا يبقى يطلع لنا مع نور. تقدروا لنا ديك الموسيقى ديال شنو سميتها، ديك الموسيقى اللي كانت سميتو الموسيقى ديال داك اندرتيكر ديال ال catch. ما تفرجتش؟ كتفرج في ال catch؟ ويلي، كتب موسيقى ديال اندرتيكر الى عندك تليفون، دير الدخلة ديال اندرتيكر. ويلي، هي كان كيدير احمد، كتسمع ديك طن طن. والظلام وندير الطابوش ولا بالغرفة نسجل. كيف كان كيدير ليه المؤثرات ولد الحرام. كانت البيكير ورانيا في البيت مخبيين، هما اللي كيديروا ليه المؤثرات. قالت لك نور واش كاين عقود في ايطاليا، كتعرف شي واحد؟ ما عرفتش اختي، ما نفيدكش. هذا هو السفير ديال الطاليان. عقود عمل، زعما كاين عقود عمل نيت. بزاف هاد العام طالبين بزاف. عرفتي غير بالقرايه، شحال من غير بالقرايه ها اللي جاو الدار اش منك يا ولي عقود. ولا كاين عقود عمل كاع ما تحتاجي للنور، سيري قلبي وعندهم يدير لك هو. لا عرفتي علاش؟ دابا مثلا تكون شي شركة طالبه في l'ANAPEC، الناس يمشيو l'ANAPEC يشوفوا شكون empresa هي الشركه، شكون هي الشركة اللي طالبه. بحال دابا انا مثلا تكون قريبه ليا، باش نمشي نيشان عند داك السيد، نيشان directamente غتمشي نيشان عنده، فهمتي؟ تتسوليه راه عندي واحد الصديق ديالي ولا الصديقة ديالي ولا واحد الفاميليا بغيتو يجي عند الكاوه، تضمن لك الكاوه نيشان. واش غيدبر عليا؟ انا قالت لي قول لي دبر عليك، فاش يدبر عليا؟ الطالب ما ننصحكمش بها. معنا واحد الدري مسكين هو معنا هنايا، دوزها كحلة في الطاليان، كحلة سحله، راجع بحال في المغرب، لا يصح الا الصحيح. الطاليان ما ننصحكمش بها، خايبة يا اختي، و raciste والكحطو عامة بعض البان. على حساب سنين وعلى حساب، لان كاين الناس اللي صدقات لهم في الطاليان. بزنازه والله. دابا تختاري المغرب نجي لمراكش فين تصهريني. فين تعاودي؟ وعطا ولي عطا الله فين سهر، راك تتاي على قلت فين سهر في مراكش. مع القروده في جامعتنا. نمشيو مالو كان قروده والفاعي. كيليز باقي تما تيعمى، باقي تيوقفوا الوابات تما في الطريق. جيت واقف تحت. دابا لا، لا. مراكش طرطق، دابا كاين مؤتمر ديال الابناك، مراكش زاهي. وقتاش غتجي المغرب نتايا؟ نقدر نجي في السيمانة اللي جايه، عندي واحد 2 jours تما ولا 3 jours، عارف واحد السيد عنده واحد الملتقى تما غنهبط معاه. ان شاء الله. حتى هو عنده الشركات ديالو هنايا، عندهم ملتقى ديال الشركات ديال التشخيص. ان شاء الله. والله الا قروده احسن من بنادم. دابا ما بقيتيش تبيعي الحوايج؟ قولي من زمان، ça fait longtemps. كاينش معانا. صافي لا، المغاربة ما كاينش معانا زمان. داكشي اللي بقى لي راه جمعتو في السكرة، باقي كيسمع فيك. بغيتكم ولا خطره نقول نشوف شي حد نبيعو ليه جملة. ها هو يوسف موض، ها هي جات ومشات ورجعت فتحت المحلات ديالها ورجعت عادي. شكون هايا؟ يسرا ما 2 المليار. كنعرفهاش. يسرا والله ما كنعرفها. وهي كانت عندي معايا هنا في اسبانيا، كانت معايا هنايا ورجعت دابا. كنعرفهاش. اللي كانت 2 المليار. لمن داتهم؟ كاع راجع لله. السلامة يا ربي. راجع تيدي ضميت البيجامات وبتاع. ديال تيك توك يوصلوك السبوعه. اش شحال في تيك توك؟ السبوعه اللي غيوصلوني. اش شحال في تيك توك؟ ما طلع ما طلع. ما عنديش تيك توك انايا. وديري. واخا نديرو، خصني باش نطلع انايا في تيك توك خصني نكون 1000 ولا ما عرفتش داكشي، بقيت عاقلة عليه. الله ما عندك غير هادو يدخلوا. تيك توك زوين حسني. تجيب لي الكادويات. نور مسكين متعودة عليه. لا والله تيك توك زوين، تيك توك زوين. دابا عندي واحد la page كنشوف فيها كاين صيفطوا لي شي افلام شي فيديو كندخل نشوف فيها، ولكن ما كنحط فيها والو. اللي يطلع لك ويا هيدا تساليها. ولكن هند راه كنت دايرة تيك توك وطلع ليا في شهر ما كامل، طلع ليا كانوا فيديوهاتي ناضيين فيه. قالت لك انت جاي من اسبانيا جيب لها الكادويات. شنو بغيتي؟ Victoria's Secret ولا شنو؟ هو الضيف ما يتشرط، انا كاع ما نطمع فيك انت، انا عارفاك حتى مقوده عليك اكثر مني. شكون قال لك تكذب عليك؟ كان ابوك صالحا. ياك ولد الحرام. ايوا جيب لي الكادويات وزيدي حني في المغاربة وجيب لي الكادويات. لا وكنتو. ايوا جيب لي كادويات. شوفي شوفي. ويا جدك. شوفي فكري لك حل العطفه هانتي. شوف شوف شنو هذا؟ كيبان لياش؟ شوف كلشي كاع انواع ديال البارفان كيبان. شوف دابا هادشي جبتيه من المغرب؟ ويلي رحلت المغرب كامل تيحيروا فيا غير في الديوانه. وعلى دابا المغرب كيجيو منو؟ على les parfums كيجيو للمغرب ولا كيخرجوا من المغرب؟ ما عرفتش. جبتها وصافي جيبهم لي ملي تكون جاي. شكون وين تجيب Victoria's Secret؟ تجيب شي حاجة مقاومة. جيب Victoria's Secret وجيب لي فخ. بانوا لي عندك مضوبلين. كي شتي نور راه تيقلش عليا، راه ما غاديش يجي، كيهد عليا. وين الشيطان؟ وداك النهار قلت لي انا جاي وما جيتيش. ماشي لمراكش، انا داك ابن بطوطة ما خليت اكادير ما خليت طنجه. لا جيت ليا غنسالي هذاك الكونغ هذاك الندوة غنجي هنا كاع على حسب الخدمة ديالي كنت نتصيد بالخدمة، ما دابا خديت repos. انت فاش خدام؟ لوطيل. ايوا 3 سنين وانا خدام في لوطيل. مزيان. خدام في لوطيل، حبيبتي في لوطيل. دابا احمد غيوجد لك الدهاز ولا كيفاش غيدير؟ لا خصني نمشي نخدم هناك، الله ما تسوقيش، ما تهزش الهم. ولا خويا راه ضري، خصني نطمن عليك ضري. الحبيبة ديالي هناك الله في ايدي امينه. قالت غا صيفط ليا كلشي كيوصل، والو يا اختي سانشاين قتلني غير بالهضره، تا هو عمرو ما صيفط ليا. راني جاي، راني جايه. انا ما كنتيقش. دابا تصنت لي، خصني نطمن عليك. دابا انت اللي وريتي لي الدهاز، دابا هادشي اللي وريتي لي الدهاز. وليت الدهاز تصور لك داكشي مأنتك داكشي. اشوف نهار غيجيب لي داك ال cadeau اللي جاب لي، راه غنحطو لكم في ال story. شنو غتديري في الدهاز؟ ايوا اختي دابا انت ضالتي، والدار خاصو يتهلا في دارتو. وياه ضري. شوف انا تهلا ليا في الراجل. شحال تعطيه في الصداق؟ شحال تعطيه في الصداق؟ 100,000 جنيه. يا جدك الجوني دابا طايح تبرع، طايح حتى للدص، داير شي 6 ريال. والله الا داير شي 6 ريال. خبار على الاقل نجيب غير خويتمه تاع الذهب، نجيب سنيسله تاع الذهب، نجيب مدانه تاع الذهب، ما حتى ما كلشي رخيص. امشي عند اهل الذهب تواصل معاها. شوف ها انت راه شاهدين عليك الناس. جيب لي سميتو، جيب لي الذهب انايا اقسم خلصك فيه بالله تلقى الذهب. جاي نجيب لك داكشي اللي فيه العون، داكشي اللي فيه الزرق، اللي فيه عون الزرق. هضرت معاها ساهل، عرفتيها اللي كاينه في فيسبوك كتبيع الذهب، هضرت معاها ووجدت ليا واحد اللعيبات غنمشي نجيبهم. عرفتي كلشي هكا، ونجيب واحد الخاتم. شوفي انا الوعد قدام الناس، نجيب واحد الخاتم فيه الله بالزرق ديال الذهب وفيه الله. لا ما بغيت الله في الخاتم، لا. جيب لي شي حاجة فرعونيه، لا الله في الخواتم وداكشي ما كتعجبنيش، كتدخل بهم الطواليت كتوضى بهم، ما فهمتيني، ما غنتفكرش انا ديما نحيدو شي حاجة هكا فيها شي فرعونيه، شي حاجة فرعونيه. قالت لك من هنا غنعرفوا واش كاين ولا لا. اجي ومن نجي ان شاء الله المغرب نمشيو نتقداو، نمشيو نشري حويجات من مولات الصفوف راس. سير بوحدك اخويا، سير بوحدك، تبيع لك ال pièce ديال 3000 درهم و 4000 درهم ديال تركيا ديال 100 درهم. قالت لك باين بيع كلام كاع اللي تيقول غادي نجيبو نشري لك، عارفين ما في يدوش. وراه طيبني على واحد اول مرة غيقول لي شحال من خطره. دابا راه غيسمحوا لي، دابا راه ولا ضري خصو يتهلا فيا. سكوزي نهار جات علي صوفيا وصافي كول هنايا وتشوفي وموت تاع الضحك. قالت لي صوفيا، قالت الحوايج كتجيبهم غير باش ديال تما تيبيعهم 7000 فلوس هنا. جاو دوزو معايا هنا النهار كامل في مالاكا. والبيع والشراء راه فيه الفلوس، ما غيدخلوش هما لبلادهم. Ici vous êtes chez vous، مرحبا بكم بلادكم. Non non ماشي كلشي بحال désolé désolé. ودخل ليهم، شوفي الا ما جبتيش البشرى. انا نبدا في النوايا الحسنة، مع قزيم جيت تعرف لي ربي دونو اختي، هما ما بغاوش يطلبوا اعتذار. مش نور راك درتي عقلك، الا ما وفيتيش نعرفوك بلا بلا. لا تعقلي والله ما عندي بلا بلا. دار عقلو. شوفوا العين العظيم الا غادي عند احمد، اقسم بالله العين العظيم الا غنمشي نتلاقى باحمد وغنتصور نزل تصاوري انا واحمد. اقسم ايوا يا اختي بالله الا غندير 15 يوم في القاهرة. تكون مع احمد غدير story وغطاكيني فيه. ندير فيديو ونصور لك فيديو. طاقيني في story ودير لي dédicace، قول احمد يدير لي dédicace. نمشي ناكل الحمام معمر. فين ما يتكل هذاك الحمام؟ اش كيسمع انا بدا ما عرفتش ناكلو. شنو شوف دير لي story تا احمد، قولي دير لي dédicace. عزيز عليا. زكاره في العديان، زكاره في العديان. يطلعوا شي فيديو مباشرة. ماشي شغلي انايا، دير ليا سميتو. لا واش راه يطلع live معاك ومبقاش هو في ال social media. حرام قالت لك صور لي الكلمتيه. ايوا. بغيتي دابا عجبكم. دابا انت كتدخلي ليه في الخصوصيات ديالو صاحبتي، حشمي. يا نصور لك الدخلة، نجيبك معايا في الوسط. وفتحتي، اجي نقول لك، فتحتي في الموضوع. لا، مازال تنوصلوا، وعرفتي علاش جاي، علاش جاي. انا خلصت المسائل وجايين وجاي وسامح في خدمتي وجاي. ولا اجي نقول لك، دابا الا ما بغاش راه، حيت دابا الحب صعيب، هو راه صعيب. دابا الا ما بغاش؟ والله تنجيبو يا بالخاطر يا بالسيف، نمشي بجوالي معايا، حق ربي. اويلي عليا، بالخاطر يا بالسيف، كدير ليه بالسيف؟ بالخاطر ونفهموها. تخافيش، اللحلاحه تجيبو تجيبو. انت اخويتي على اللحلاحه. واختي احمد راه ما بقاش ديالي، راه احمد تحدينا معاه بشحال هادي. انت على اللحلاحه، انا كاع ما عرفت اش قال لك، شوف اش قال لك. احمد ديال نور زينو. ياك اخويا، ياك اخويا، ياك اختي، هاد نور عالم ولا لا؟ دايرها بصح، وراه دايرها بصح. انا شوف، انا المهم، شوف، انا المهم توصل لي الكادويات ديالي، صافي. كوني هانيه. الله ليا في احمد. وغادي الحفلة ونمشي للصالون فين قاديت والديني، فين قادت بشرى فاش كانت مازال كتقاد شعرها في الصالون. اش غتقاد انت؟ اش بغيت تقاد؟ شعري، وغادي نمشيو للصالون. انا هو الشعر اللي غتقاد perruque. VIP، non، شي صالون هكا VIP، شي صالون VIP. لا، واش غدير دابا؟ قالت لك شكون الراجل فيكم، وراه باينة شكون الراجل. دابا انت الراجل ولا المراة؟ حنا في الفراش كلشي بحال بحال، égalité. ياك هكاك. المهم انا عطا الله لي، شوف، انا عطا الله لي في احمد وسلم لي عليه وديروا لي. العوينات، كلشي العوينات. انا قلت لك بقى غير نشوف في عوينات. اه. بقى نشوف فيها في عوينات. كلشي، لا لا، كله غزال. شوف، ها ديروا لي story، طاكيوني ولا مسكويزه سيدي. ايوا شهر واحد ما بقى باقي، لا باقي، تبارك الله، باقي شهرين، شهر 10، شهر 11، باقي 4 شهور. خليتي الرجال القصة كلها، بالك غير احمد طريق. يا اختي، الحب. وأميرة. طريق اش كانت وكنا راه طليقي، مالو؟ راه غادي نبقى انا شاده ما يشدو حد. اختي بغاة الله يسهل عليه، نفرح ليهم. انا بالعكس، انا نوصي عليه. راه قلت لي انا الله ليا فيه، عزيز عليا احمد. ما بقيتش زعما تسحب لك، راه كنبقيش كنحس براسو، كنحس زعما من ناحيته بشي حاجه. كنت كنحبو وتنحماق عليه، والله يسهل عليه. كون عندي التليفون الاخر طافي كون صونيت عليه دابا appel. تبعك دائما ولا كي مكانه كبيره. دخلت ال live ديالك تونس بك، ولكن غادي نسحب حتى المرة اخرى، ما نقدرش نشوف بحال هذا. الله يسامح اختي هدى. دي هدى، الله يسامح اختي هدى، الله يسامح، المسامحة المسامحه. دابا ما كاينش تليفون طلع علينا، ما عندوش هو انستغرام احمد؟ طلعوا لنا في الانستغرام. لا، خاصني ننزل من هذا انا وندخل عنده، لان الايفون ديالي الاخر مازال ما دخلتش فيه. ما عندوش انستغرام، ما كنظنش. شوفي، انا ننزل، خليك فاتحة دقيقة وانا نطلع، خليك نازله، خليك. سير، ما كنظنش عنده انستغرام. تعال اختي سميتها هدى، تعالي ما تقلقيش. قلت لك نقدرش نشوف هاد السخط. واختي راه الوقت هادي اش غنديروا ليها؟ راه الوقت ولات بحال هكا، ولات عاديه، كلشي عادي، كلشي. لا هي لا، شوفي نور غيتزوج ليا بالطليق ديالي. ديك la taille ديال واش كيهضر مني؟ والله اختي ما عرفت واش كيهضر من نيتو. هو قال لك كيهضر من نيتو، حلف بالله. هو قال لك اختي il est sérieux، حلف بالله. وانا اختي نبغي احمد يدبر على راسو. كان كيحلم، هو الحلم ديالو اوروبا، خليوه. يمكنش شحال تبعوك على داك الطريق. ايوا كتبوا رقم واحد. ما جلستش، واقف، بلاتي غير مطلعه. نور، الا كنتي نتايا اللي مصيفط ليا، كتب لي رقم 1 نطلعك ال guest. ما عرفتش علاش واقف. والله الا السيد تفارقت انا وياه شحال دابا، دايرة من 2018. صباح النور. من 2018 باش تفارقنا. شو اميره، واش كتهضري من نيتك صاحبتي؟ راه كنا وكنتو السيد انا ناسيه كاع واش كاين في الوجود. ويلي من نيتك، والله العظيم الا نسيتو كاع واش كاين في الحياة. الله يسهل عليها اختي، حياته هذيك. والله الا شيماء، اللهم نور ولا هذيك اللي دارت راسها اختي، اختي ما ولاتش ليا امي. واش بنادم متفارقي معاه وتبقاي تابعه؟ عمرك شفتي من نهار طلقتو ولا بقيتو على تواصل؟ لا لا لا، كنا على تواصل فاش وقعوا دوك المشاكل وتفرشات البيكير، كنا على تواصل. هي فاش مسجله لي les communications ديالو كاملين معايا، واعترافاته بانه فعلا خرج من الهضره خرج من الخدمة، بان فعلا بقى غير 2000 جنيه لرانيا على حساب الولاد. عظمة لساني تيقول لي داكشي اللي كتقولي انت راكي عارفه صحيح. قلت له علاش كنتي كطلع طرطق عينيك عادي؟ تيبان عينيك تي معاهم اللي تيضاع عليه وباغي تعرفي اخبارو، قال كري كري لينا حنا. لا لا، وصل شاين كون كنتي كتعرفيني خواتاتي كاع ما تقولي هاد الهضرة هادي. نعرف اخبارو راه عندي مرتو، اش بغيت ندير انا باخبارو؟ عادي جبدوا ليا نور راه مجمعة معاه. واش من نيتك؟ واقيلا ما كتعرفينيش، ماشي واقيلا اكيد ما كتعرفينيش اخبارو. غنتسنى حتى يجي نور ويقول لي غنمشي ونسمع اخباره. والله ما كتعني لي اخباره. يقدر يتزوج بيه في اسبانيا ويدير ليه وريقات، راه عنده وراه هادشي اللي قالك باغي يدير ليه. لا تعرفينني. نعيش اختي الحب الا كان شي حب يستاهل من جديد وينو، ولكن باش نقول لك اهتم انني نعرف اخبار احمد، بالعكس الله يسهل عليه. عينيا تبرق عجب لك الله. والله الا ما عرفانيش انا شنو غيشدني عليكم بغيتو، راه كاينين انا وياه ما مبلوكيني ما مبلوكياه. الله يسمح لي انا باقي كتبالي على نمرتو النصاب صافي. ما عندك ما تفهمي في اليوتيوب، ما غاديش تفهمي في اليوتيوب. انا محال واش باقي ما واش كاينين شي لايفات ولا ما كاينينش، لا اعتقد. اليوتيوب غتلقاي السحاسح الكذوب والسحاسح، لكن انا ماشي من النوع اللي نرجع marche arrière، ماشي من النوع اللي كان عمرني رجعت مع شي واحد كنت معاه، باش تعرفي على بشرى jamais وتكون روحي فيه. صافي دابا طلق بنادم هني انا طلق، قلنا غادي نبقاو اصدقاء ولكن مستحيل. صافي bien sûr هدى bien sûr. واش تفضلي تزوج زوج مغربي ولا اجنبي؟ ما عنديش فرق على قدر ما كتهمني la personne، ماشي الجنسية. الشخص واش فيه مواصفات الرجل اللي انا كنبغي او لا اللي بغيت او لا لا، كتهمنيش الجنسية نهائيا. انا هاد القضية راه كنت كنتكلم مع واحد الشخص على هاد القضية ديال تزوج طلاق وتعاود ترجع، surtout الناس بحال دابا انا مثلا في ال cas ديالي في ال case ديال احمد، لا الطريقة باش تفارقنا مشوهة كاع بزاف. الا بغينا نرجعوا كنضحكوا على بعضياتنا. اللي يفكر يرجع بعد ما تشميتو انت وياه، سمحوا لي تتشاموا انت والراجل وتوصلي للمحاكم والشوها وداك الشيء. نتحدى شي واحد يقولوا لي رجعوا من بعد خصام والمحاكم وداك الشيء وكانت العلاقة ناجحة. اي واحد او اي وحده رجعات مع شي طريق ديالها والله ما كتكون العلاقة ناجحة نهائيا، بالعكس كيعاودوا يطلقوا، كيضيعوا الوقت. واش تيليق لك كاوري اما المراركه سوقها مخافين الطريق فاش يمشي؟ bien sûr bien sûr. الانسان فاش كيوصل لهداك بحال دابا انا ال case ديالي انا واحمد توسخنا بزاف، سمحوا لي. لا لا لا، هو توسخنا بزاف، هذا يحلى ليا نحلالي. عزيز هو كيسبك بزاف، راه عادي، راني في راسي كان كيسبني بزاف، شنو المشكل؟ سبان كيلصق فيا ولا لصق فيا داكشي اللي قال لي اللي انا اصلا ما سامعاش باش نسمعو، عادي. تشامينا وتوسخنا بزاف، يمكنش ترى غنحترموش انا بعدا وما يحترمنيش، ولا رجعنا غنكونوا كنكذبوا على بعضياتنا، ديما غتبقى تفكر شنو قال لك، وهو غيبقى يتفكر شنو قلتي لي. هذه سميتها انا من وجهه نظري الشخصية هذه سميتها تخربيقه، سميتهاش غنرجعوا مع بعضياتنا. كيرجعوا ناس اللي كيكون واحد سوء تفاهم بيناتهم، كيتفارقوا واحد المده، فهمتي، كيراجعوا حساباتهم وكيرجعوا. اما جوج تفارقوا بالشوهه وتشاموا، يبقى في العلاقة ديالكم المشاكل ما يخليكش راهم exactement. اختي هذيك فاش نشكر الماجيك سميث exactement، ما يمكنليش، عزيز عليا à part المشاكل وسميتو عزيز عليا، واحتفظ بذكريات جميلة جدا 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 جدا، ولكن المحبة الى لا تخربق راسي. طلقت حيت ممكن كيسحب ليا نهاية الحياة، ولكن تنعيش أحلى أيامي بلا راجل لا ولد. سبحان الله، معلوم ربي عوضو كبير. Exactement. عزيز عليا، الله يسهل عليه. أنا واحد الإنسانة ما كنخلطش الأمور، خديت حقي راضية ومرضية، صافي داك الموضوع انتهى بالنسبة ليا، ماشي غنبقى تابعاه حياته كلها كلب كحل، non، سالا داك الموضوع، طرق داك الباب. c'est vrai هو غادي يكون عنده واحد الجرح كبير لان راه ماشي ساهله ال carrière ديالك تمشي، ولكن الله يسهل عليه. ما يكون ياخذ وقت يصلح بيناتهم، ماشي اللي يتعاطى وما بقاش الاحترام. Exactement. ما نبغيش نسمع عليه شي حاجة خايبة، الله يسهل عليه، عزيز عليا، كنتفكر لي ايام زوينة دوزناها انا وياه، le vrai حب وغرام وعشنا الحياة، صافي الله يعاون. نبقى انا تابعه حياته كاملة وانا خديت حق، كون ما خديتش حقي كون ما تنصفتش oui، لكن انا خديت حقي. ما نفكر نرجع انا وياه impossible، ولا في التفكير ولا غير مجرد التفكير ما نقدرش. انا جاب لي الضحكة نور، بالعكس ضحكني كيفاش كيهضر، وسميتو زعما sûr de lui وكيهضر من نيتو، هي جبت لي الضحكة. انا بعدا واحد الانسانة خصك تفهمي، انا الا عيني في شي حاجة كنمشي ليها نيشان، كوني على يقين. شتي نكون عيني في احمد راه غنمشي غنقول له راه كنبغيك وتنحماق عليك وباغا نرجع معاك، ما عنديش غرام د الاشكال، عادي، يقدر يقبل ويقدر يرفض، عادي. زعما نبقى نتأدب مع راسي، انا تنبغيه وسميتو، ونبقى جالسة كنحلم مع راسي، متيقيش حتى ولو يبغي هو يرجع، تخافي من الانتقام. ما كنفكرش الصراحة بالله، donc ما نقدرش نقول لك واش انتقام ولا ما انتقام، انا ما عنديش اصلا هذه الفكرة، غير وارده، ما موجوداش حتى للنقاش، كايناش طرح الموضوع، ما كاينش عندي. لا شتي مع مشاعر bien sûr كنكرهو، شنو لا صافي، كانت ظروف اقوى مني ومنه. عليكم السلام منير. ممكن نقدر نقول لكم، مازال نقدر نقول لك في الاول كان داخل بنيه، الاول ممكن كان داخل يضحك، داخل يتفلى، ولكن لا بغاني انا طيبة بزاف، عطاني واحد الطاقة ايجابية تخليني نحس ان الدنيا مازال. حبيبتي يا عمري، thank you هدى. انا كنقول الصراحة، ممكن يكون كان في الاول داخل يتفلى ولا داخل لهدف ما، ولكن بغاني، ودليل راه عاودت لكم الناس اللي كانوا طريكاتي، والدليل انه بغاني هو انه عطاني les deux copies ديال l'acte de mariage. من بعد ما في الاول فاش درنا l'acte قال لي ما غتاخدي حتى ورقة حفاظا على خدمتي، قال لي الورقة تقدر تطيح في يد شي واحد ونصدق خارج على الخدمة ديالي وهذا، قال لي ما غنعطيكش النسختين غنحتفظ بهم. قلت له y a pas de problème، ماشي اللي بيناتنا هو نسخه، انا كنت باغا نوريها لدارنا وهذا، ولكن منين انت هادي غادي تخليك تطمن. على ما كملت ال vacances ديالي. وراجعه في حالي. والله العظيم ذاك المنظر الا في الباب باقي ليا بين عيني بحال يلا وقع. حطينا الشنطة في الباب قبل ما يسد الباب هو يجبد الوراق هكا بجوج، قال لي انا كنت قلت لك ما نقدرش نعطيك الوراق les copies وهذا، ولكن قال لي من بعد مع عشرتك انت امن شخص نخليهم معاه بجوج. وفعلا عطاني les deux copies. صافي après بغاني بصح، بغاني من قلب، بغاني بالجهد ماشي شويه. ومراتو انا قالتها لي كاع كاين اكثر من هذا الشيء، ولكن الله غالب، الله غالب. تشاؤ الاقدار. شنو جات شي واحد من قلب قاموس؟ لا ما يمكنش، مية مستحيل، مستحيل. انا كنقول لكم دائما حاشاكم وحاشا وجهكم، الطفلة لا خرجت ما كتعاودش ترجع، كلكش تطفلي وتعاودي تلحسيها، impossible. Et surtout شوف مازال كون كان شي زعما كنت تفارقنا في شي ظروف ما من غير هذيك، بشي طريقه من غير ديك الشوهه، وما كانش مجوج دائما، وما كانش مجوج ضروري. نقدر نقول لكم نرجعوا اختي بهذاك الشيء. علاش ندم اختي سهام؟ علاش ما ندمتش هذيك سميتو؟ توسخنا بزاف كاع ماشي شوية. هو سببو غير المغاربة، وكون ما داروش بين المغاربة ما كانش يوصل داك الشيء. هما كنعرف والو. شوفوا هو لدرجة ضحكوا عليه تيقولوا لي غنديوك برا. شديت موقف كيعجبوني ولا صريح وكنحس بنيشان وكيكون عزيز عليك، واخا متفقاش معاه في شي راي. ضروري يا اختي ضروري. لا ما نعاودش اختي القصة، تعاودات القصة سنين وهي كتعاود، ماشي علشان خاطر عيوني كنجلس. ممكن شي عامله رشقت ليا نقدر ندير سلسلة في اليوتيوب، فهمتي؟ سلسلة الا كانت فيها دعم ندير سلسلة، بس انا نعاود قصة حياتي اللي عاد جا البارح نجلس نعاود ليه قصة حياتي هكاك. قصة حياتي انا راه كنت تكتب كتاب والله حتى فيه الفلوس بالله العلي العظيم. اش قالت لي 100؟ حتى القناة صوبوها ليه المغاربة، هما اللي كيقولوا لي شنو يديروا. وهاد المغاربة خصكم تعرفوا، هاد المغاربة اللي كانوا كيمشيو وياه يقولوا لي شي يدير، راه كانوا صحاباتي. هذيك اللي في ميريكان كانت صاحبتي، ولا اللي في فرنسا كانت صاحبتي، كلهم كانوا صحاباتي. قبل ما يطلع live كيكتبوا لي السيناريو، وكانوا كيتحكموا فيه بواحد الطريقة رهيبة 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 جدا. اش تقول في هاد الوقيته وهادي ما تقولش. وحده كاع كانت كتقول لي وياك تمشي تهضر مع بو. وحده كاع نهار هذيك اللي في ميريكان، نهار اللي هضر معايا، نهار اللي جات تصالح معايا، كلاتو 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 كلاتو، دبزت معاه ديك الصفريطه. مالك ونور. شكون اختي الصفريطه؟ انا صري عليا، انا ما صفراش الحمد لله. وحتى اللي صفرا خلقها ربي صفرا. الصحفية الصفريطه، شكون الصحفية الصفريطه؟ انتيا عادي، الحياة اختبارات كندوزو. المغربيات طالعين مع راجلها في تيك توك يلحسوا ليه في الكعب ويعرف الناس بعد مدلولات. ايوا انتي قلتي المدلولات. اللي فرنسا هي سبابو؟ لا non، كانت القمار بدرجة اولى، القمار قبل ما تجي لفرنسا. لفرنسا فاتو عندي القمار ومولات الروج، قمار مولات الروج باعير والرباعه، الرباعه الحرشه اللي كانوا، ما هذيك الاخرى جات من بعد. ايوا المهم اللي غنقولوا لكم داكشي طويل، شي نهار رشقت ليا peut-être نديرو سلسلة نتكلموا فيها، يمكن كنقولش ولكن على حسب الرشوق. غير هو لا ثقة في ولاد عتيق وبنات عتيق. الله مغاربة حنا صعاب. صعب بزاف. Bien sûr الحمد لله، مالنا شنو وقع لينا؟ وقع لنا والو، اللهم لك الحمد. كنتسابقوا في الشر. كنتسابقوا في الشر، نحن شرانيين بزاف، ابطال العالم في الشر والله. هي وغيعرفوا هذا الشيء اللي دازوا بالمحن، وغيشوفوا شكون داير بهم، غيشوفوا شكون داير بهم وكيفاش كيحاولوا. انت كتكون طايح وما كيزيدوا انت طايح، ملي كتكون طايح في الارض كيبقاو يدوروا يتحاموا. شي مناظر كنشوفوها تيكون بنادم طايح في الارض وكيدوروا كيركلوا فيه، كلشي كيخبط، هو هذاك هكاك تيديروا ليك. هادشي اللي كاين اختي la vie en rose. هاد ال live اللي درتي داك النهار دخلت قريت الفيديوهات قديمة، والله بصح اللي داز عليك راه بزاف، شابو ليك، ما شتي والو الحبيبة. بس كي تعرفي انك كيفاش دخلتي قلبتي على الفيديوهات راه لقيتي، نقدر نقول لك لقيتي الثلثين ديال القنوات تسدوا، ولقيتي الثلثين ديال الفيديوهات ما بقاوش، لان واحد الوقيته كنت كنسد بزاف القنوات، ما لقيتي والو. داكشي اللي شتي في سميتو لقيتي الثلثين ما بقاش، والحمد لله. المهم انا ما سخيتش بكم، نور واقيلا مشى يرقد ولا مشى عند راجلو ولا مرتو. الله يشوفوا سبحان الله فاش حليت ال live قلت لكم جيت غير نطمنكم عليا ونقول لكم انا بخير وعلى خير. شوف راه كيتسحب لهم راني ما عرفت فين مشيت ولا كنضل في هذا التبيتي، مبقيتش كندخل ليه. هنا كنجي بزاري وختي ونبقى مقابله التلفازه و climatiseur وصافي. شنو نقول لكم؟ المهم ما سخيتش بكم، تصبحون على الف خير. I love you so much، وان شاء الله تدوزوا الامور بخير وهاني معكم.